السلام عليكم طلاب ثالثه ثانوي حبايبنا، صلى على اللي يشفع لك كده وما تنساش انك تضحك. في نقطه ناس كتير جدا بتسال عنها، موضوع الهايفن مع الصفات المركبه. بص يا حبيبي بمنتهى البساطه كده، والدنيا بسيطه معاك ان شاء الله. الهايفن ما تتحطش مع الصفه المركبه الا لو كانت متبوعه باسم. دي نقطة ما فيش فيها نقاش. يعني مثلا انت عندك ويل نون معناها مشهور معروف، يعني بمعنى اصح. واللي هنا ادفيرب، ونون هنا تصريف ثالث. خد بالك من الحته دي كويس قوي. طيب هل انا ينفع اقول ويل هايفن وبعد كده نون؟ غلط، اوعى تعمل كده. يعني ما ينفعش تقول ويل وبعد كده هايفن وبعد كده نون، كارثه. امال اعمل ايه؟ ما ينفعش تحط الهايفن مع الصفه المركبه الا بوجود اسم متبوع ليها. انك تقول ويل وبعد كده هايفن وبعد كده نون وبعد كده تيتشر، يبقى اسمها على بعضها بقى بشكل صحيح ويل نون تيتشر. هنا لازم تحط الهايفن. نقول كمان مره ان ممنوع منعا باتا انك تحط الهايفن مع الصفه المركبه الا اذا كانت متبوعه بمين؟ باسم. دي نقطة مش سهلة وممكن توقعك. لو ما لقيتش الاسم ما ينفعش تحط الهايفن. يعني مثلا ما اجي اقول لك ايه، مثلا حطش الهايفن. يعني مثلا ما اجي اقول لك ان شي از واجي قايل مثلا ويل نوين، هقول بقى ويل هايفن نوين؟ لا غلط، تقول شي از ويل نوين بدون الهايفن. لكن لو انا عندي مثلا انا بقول لك ان هي مدرسه معروفه او طبيبه معروفه مثلا، بص انا هشوف انا عامل ازاي. شي از ا ويل نوين مثلا دكتور، طبيبه معروفه مثلا او مشهوره. هنا في الحاله دي بقى حط الهايفن ما بين ويل ونون. دي نقطه مهمه. النقطه الثانيه، لازم تاخد بالك ان في صفات مركبه لازم يكون فيها الهايفن موجود سواء في اسم او ما فيش اسم، زي كلير كات، زي ديب سيتد، زي مثلا اولد فاشوند، وزي ويل educated. شوف انا قلت لك ايه تاني؟ كلير كات، زي ديب سيتد كلير كات، اولد فاشوند، ويل educated. كل ده دول صفات مركبه شاذه لازم تحط فيها الهايفن سواء بوجود اسم او عدم وجود الاسم. يبقى كنقطه مهمه قوي، لازم تحط الهايفن مع الصفه المركبه امتى؟ في حاله وجود الاسم المتبوع بتاعها. طب نقطة تانية، هل الكلام ده بينطبق على الحال؟ طبعا الكلام ده بينطبق على الحال بشكل طبعا رسمي. لازم تبقى واخد بالك من الحتة دي. ما يجيش حد يقول لي لغة رسمية، لا ممنوع. لازم بالله عليك تبقى واخد الكلام ده. مثلا لما اجي اقول لك انا ترالي واجي قايل لك دج واجي قايل لك كيف، يعني كهف مثلا محفور بايه؟ بشكل طبيعي. اتفقنا كده ولا لا؟ تقول لي انا ترالي وتحط الهايفن وبعد كده تقول لي دج وبعد كده تقول لي كيف. يبقى الهايفن هتتحط امتى؟ لما يكون في عندك اسم متبوع للصفة المركبة او للحال المركب اللي موجود عندك ده. اتمنى تكونوا بخير واتمنى تكون المعلومة استفدتوا منها.